السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب. النهاردة هنعمل بلوزة صيفي وهناخد المقاسات بتاعتنا. احنا مطلوب مننا مقاسين اتنين بس، اللي هو طول البلوزة وعرضها. ممكن تاخدي دوران الارداف او دوران الصدر، وهناخد المقاس الاكبر وهو ده اللي هنشتغل عليه. الادوات اللي احنا هنستخدمها: ابرة رقم 3.5، ابرة رقم 3.5، وعندنا المقص وابرة التنظيف، وده الخيط اللي احنا هنشتغل بيه، والمزورة بتاعتنا او المتر اللي احنا هناخد بيه المقاس. قطن جولد، وده درجة اللون، دي درجة اللون اللي احنا هنستخدمها رقم 33، والشلة 100 جرام زي ما احنا شايفين كده. والمفروض نشتغل من ابرة رقم 2 ل4، انا هشتغل بابرة رقم 3.5. البلوزة اللي احنا هنشتغلها دي من مضاعفات رقم 9، يعني هنعمل السلاسل بتاعتنا بتكرار رقم 9. انا طبعا اخدت دوران الارداف وطلع عندي 106 سنتي، 106 سنتي. فهقسم الرقم على 2، الرقم هيطلع لي 53 سنتي. فانا هعمل السلاسل على 53 سنتي. 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وبكرر نفس العدد: 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بفضل اكرر العدد لغاية لما اوصل عند 53 سنتي، وبزود عمود بلفة اللي هو 99 مثلا زائد 1، او 90 زائد 1، او 7 او 27 زائد 1. ده من مضاعفات رقم 9 زائد 1. انا هكمل وارجع لكم. انا كده عملت السلاسل لغاية 53 سنتي، عملت 108 سلسلة، 108 سلسلة. ده اللي هعمله للواجهة. وزي ما انا قلت لكم قبل كده، العدد السلاسل اللي بعمله قدام نفس العدد بعمله في الجزء اللي ورا او الظهر. فانا دلوقتي عملت 108 سلسلة، وهعمل ارتفاع 3 سلاسل اللي هو بمثابة عمود. انا قلت من مضاعفات رقم 9 زائد 1 اللي هو العمود اللي احنا بنعمله. 1 2 3، ده هنعتبره اللي هو رقم 1. 99 زائد 1 او 108 زائد 1 زي ما انا قلت لكم، ده هنعتبره اول عمود بالنسبة لنا. وهندخل في رابع سلسلة، وهنبتدي ناخد عمود بلفة، عمود بلفة في كل غرزة. هنعمل عمود بلفة. الناتج في الاخر هيبقى 109 غرزة عمود. انا عملت 108 سلسلة وارتفعت 3 سلاسل. في النهاية هيبقى المجموع عندي 109 عمود بلفة. هشتغل في كل السلاسل اللي عندي عمود بلفة، اخلص وارجع لكم. وبكده اكون خلصت 109 عمود بلفة، وبنعدهم بعد ما بنخلصهم. وهنرتفع 3 سلاسل: 1 2 3، ده الدور التاني. وهناخد سلسلتين مسافة 1 2، والف الشغل. السلسلتين اللي انا سبتهم دول هسيب تحتيهم برضو من تحت عمودين، ادي 1 2، وهدخل في التالت.
يبقى انا فوق سبت سلسلتين، عملت سلسلتين مسافة، وتحت سبت عمودين. اخد كمان سلسلتين، 1 2، واسيب فراغين وادخل في الفراغ الثالث وهاخد عمود بلفة. تاني اكرر سلسلتين واسيب فراغين وادخل في الفراغ الثالث اخد عمود بلفة، سلسلتين واسيب فراغين وادخل في الثالث عمود بلفة، سلسلتين واسيب فراغين وادخل في الثالث اخد عمود بلفة. الدور ده كله بالشكل ده، باخد سلسلتين وبسيب فراغين من تحت وادخل في الثالث اخد عمود بلفة. اكمل وارجع لكم. وبكده خلصت الدور، وبقى عندي 3 اماكن فراغية. ادي الفراغ الاول وادي الفراغ الثاني وادي اخر سلسلة عندي اللي هو ال3 ارتفاعات، ال3 سلاسل ارتفاع. بلف الخيط وبدخل في ثالث سلسلة، في ثالث سلسلة. هي بتبقى متنية شوية هما 3 عواميد زي ما احنا شايفين، 3 عواميد. بدخل انا في ثالث سلسلة عندي، وبكده اكون خلصت الدور بالشكل ده. بيبقى عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 فراغ. بيبقى عندنا 36 فراغ. برتفع 3 سلاسل كمان، 1 2 3 الدور الثالث، وهاخد سلسلتين مسافة 1 2، واكرر الشغل اللي انا اشتغلته في الدور اللي قبله. الف الخيط وفوق العمود اخد عمود، وفوق السلاسل اعمل سلاسل، سلسلتين عمود، سلسلتين، وبعدين فوق العمود اخد عمود بالشكل اللي احنا شايفينه ده، سلسلتين، وفوق العمود اخد عمود، سلسلتين، وفوق العمود باخد عمود بالشكل ده زي ما احنا شايفين. الدور ده والدور اللي بعده بشتغل بنفس النمط، يبقى كده هعمل 3 ادوار بنفس الشكل بنفس النمط، عمود سلسلتين عمود. اكمل الدور ده والدور اللي بعده وارجع لكم. وبكده اكون انا خلصت ال3 ادوار زي ما احنا شايفين بنفس الشكل بنفس النمط، عمود سلسلتين عمود. واخر غرزة باخد سلسلتين، وعندي هنا 5 سلاسل، ادي 1 2 3 4 5. بدخل في ثالث سلسلة اللي في النص واخد عمود بلف. وبكده يكون ال3 ادوار بتوعي خلصوا. ابدأ في الدور الخامس كده، 1 2 3 4. هبدأ في الدور الخامس، هاخد 3 سلاسل، 1 2 3، واخد سلسلة مسافة، سلسلة واحدة، يبقى كده المجموع عندي 4 سلاسل. وهسيب اول فراغ وهدخل في تاني فراغ، هعمل غرزة الصدفة اللي هي عبارة عن 3 عواميد، 1 2 3، وبعدين سلسلتين، وفي نفس المكان هاخد 3 عواميد، 1 2 3. يبقى انا خدت 3 عواميد، سلسلتين، 3 عواميد في تاني فراغ عندي، في تاني فراغ. بعد كده هاخد 3 سلاسل
هاخد 3 سلاسل، 1 2 3، وهسيب فراغين وهدخل في التالت، هاخد غرزة الصدفة، 1 2 3، وبعدين سلسلتين وفي نفس المكان 3 عواميد، 1 2 3. اكرر 1 2 3، 3 سلاسل واسيب فراغين وادخل في التالت اخد الصدف، 3 عواميد، سلسلتين، 3 عواميد. بالشكل ده، وبكرر الشغل لغاية الاخر. بسيب فراغين واشتغل في التالت، اسيب فراغين واشتغل في التالت، اسيب فراغين واشتغل في الفراغ التالت غرزة الصدفة، وهكذا لاخر السطر. وصلت لاخر السطر، هسيب فراغين واشتغل في الفراغ التالت غرزة صدفة، هيبقى عندي فراغ واحد بس زي البداية انا سبت فراغ واحد واشتغلت في تاني فراغ. هنا برضو هسيب فراغ اللي هو في الاخير وهشتغل في اللي قبل الاخير، وطبعا كده كده انا بسيب فراغين وبشتغل في التالت عشان تبقى النهاية زي البداية. هشتغل في الفراغ الاخير عندي غرزة الصدفة، 3 عواميد، سلسلتين، 3 عواميد، وبعدين هاخد سلسلة واحدة بس اللي هي سلسلة المسافة، وهشتغل في تالت سلسلة عندي عمود بلفة. انا هنا عندي سلسلتين، بشتغل في التالت. انا عندي هنا الخمسة اللي هو في الدور اللي قبله اللي هي ال3 سلاسل والسلسلتين مسافة، فهشتغل في تالت سلسلة بالشكل ده، تالت سلسلة. انا كده خدت سلسلة مسافة وخدت عمود بلفة. الدور اللي بعده 1 2 3، وهاخد سلسلة مسافة، يبقى كده 4 سلاسل، وفوق الصدفة هشتغل صدفة، 3 عواميد، سلسلتين في نفس المكان، 3 عواميد، 1 2 3. تلات عواميد، سلسلتين، 3 عواميد في الصدفة نفسها. بعد كده هاخد 3 سلاسل، 1 2 3، وفي في الصدفة هاخد صدفة، 1 2 3، سلسلتين، وفي نفس المكان 3 عواميد، 1 2 3 بالشكل ده. واكرر الشغل بنفس الشكل بنفس النمط، 3 سلاسل، 1 2 3، وفوق الصدفة اخد صدفة، 2 3، سلسلتين، وفي نفس المكان 3 عواميد، 1 2 3. يبقى فوق الصدفة باخد صدفة، وفوق ال3 سلاسل باخد 3 سلاسل. السطر كله بالشكل ده. خلصت الدور بالشكل ده، وفي الاخر خالص بعد غرزة الصدفة هاخد سلسلة واحدة بس، وهاخد عمود
في تالت سلسلة عندي. انا عندي هنا 4 سلاسل، هاخد العمود في التالت سلسلة، في تالت سلسلة. الدور اللي بعد كده 1 2 3، ارتفعت 3 سلاسل وسلسلة مسافة. وفي الدور ده هاخد في الصدفة، هاخد صدفة 1 2 3، وبعدين سلسلتين وفي نفس المكان 3 عواميد 1 2 3 كده صدفة. كده عندي 3 ادوار صدفة و3 ادوار عمود، سلسلتين عمود. هاخد سلسلتين 1 2، والثلاث سلاسل دول والثلاث سلاسل دول هاخدهم في غرزة حشو مع بعض كده، بضمهم على بعض بالشكل ده علشان تطلع بالشكل اللي احنا شايفينه ده. باخد غرزة الصدفة وبعدين سلسلتين وباخد غرزة حشو وبلم فيهم الثلاث سلاسل دول والثلاث سلاسل دول، باخد غرزة حشو بتضمهم هما الاتنين على بعض بالشكل اللي احنا شايفينه ده. وبعدين هاخد سلسلتين كمان 1 2، واخد الصدفة اللي بعد كده 1 2 3، سلسلتين وفي نفس المكان 3 عواميد 1 2 3، وبعدين سلسلتين وانزل اخد غرزة حشو بلم فيها الدورين اللي قبل كده اللي هو الثلاث سلاسل والثلاث سلاسل، وبعدين ارتفع سلسلتين 1 2، واخد الصدفة 1 2 3، بعدين سلسلتين و3 عواميد. تاني بعد ما اخلص الصدفة اخد سلسلتين وانزل اخد حشو وسلسلتين واطلع اخد صدفة 1 2 3، بعدين سلسلتين و3 عواميد. سلسلتين بعدين اخد حشو، بتطلع بالشكل اللي احنا شايفينه ده. انا هنا خدت صدفة وبعدين سلسلتين وبعدين نزلت خدت الحشو ولميت فيهم السطرين اللي قبل كده اللي هو السلاسل والسلاسل، 3 سلاسل و3 سلاسل، لميتهم في غرزة حشو وبعدين طلعت خدت سلسلتين وخدت غرزة الصدفة، وبعدين نزلت تاني خدت سلسلتين وبعدين خدت حشو، وبعدين طلعت خدت سلسلتين وطلعت خدت غرزة الصدفة، وهكذا بنزل اخد حشو واطلع اخد الصدفة اللي فوق بالطريقة دي. تاني سلسلتين وبعدين غرزة الصدفة 1 2 3، سلسلتين وفي نفس المكان 3 عواميد، وبعدين اخد سلسلتين وانزل اخد حشو وسلسلتين واطلع اخد الصدفة. الدور كله بالشكل ده لغاية ما اوصل لاخر السطر.
وصلت لاخر الدور. انا كده خلصت الصدفة. هاخد سلسلة واحدة بس وهدخل في تالت سلسلة عندي، 1 2 3، واخد عمود بلفة بالشكل ده، وبعدين هرتفع 3 سلاسل، 1 2 3 للدور اللي بعده، وبعدين الف الشغل وهاخد 3 سلاسل كمان اللي هي المسافة، 1 2 3، وهاخد حشو في نص الصدفة، وبعدين اخد 8 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8، وفي مركز الصدفة هاخد حشو بالشكل ده. يبقى اول السطر خدت 3 سلاسل ارتفاع، وبعدين خدت 3 سلاسل مسافة، وبعدين خدت حشو جوه مركز الصدفة، وبعدين خدت 8 سلاسل، 8 سلاسل، وبعدين خدت حشو جوه مركز الصدفة، واكرر تاني 1 2 3 4 5 6 7 8، وفي مركز الصدفة اخد حشو واكرر 1 2 3 4 5 6 7 8، واخد حشو في مركز الصدفة واكرر لغاية اخر الدور. انا بعمل كده علشان اشتغل السطر الاولاني اللي انا عملته في العواميد. العواميد دي انا هشتغلها في السلاسل ديت، فانا لازم بجهز للدور اللي بعده. بكرر 1 2 3 4 5 6 7 8، وفي المركز الصدفة باخد حشو. وصلت لاخر السطر بالشكل ده. هاخد المسافة بتاعتي اللي انا عملتها في بداية السطر، عملت 3 سلاسل، 1 2 3، وهاخد عمود بلفة في تالت سلسلة عندي. الدور اللي قبله كان فيه 4 سلاسل، هاخد العمود في تالت سلسلة عندي عمود بلفة، وبكده اكون نهيت السطر. وارتفع الدور اللي بعده، 1 2 3، 3 سلاسل والف الشغل، وفي الثلاث سلاسل اللي انا خدتهم هعمل 4 عواميد بلفة. 1 2 3 4، يبقى كده 4 عواميد بلفة بالارتفاع، يبقى كده 5 عواميد. الارتفاع اللي انا عملته اللي هو 3 سلاسل ده هعتبره معايا عمود، يبقى 1 2 3 4 5، يبقى كده معايا 5. وهدخل في الفراغ اللي فيه ال8 سلاسل وهعمل 9 عمود بلفة. 9 عمود بلفة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. يبقى في ال8 سلاسل بعمل 9 عواميد بلفة، وفي ال3 سلاسل بعمل 4 عواميد بلفة. تاني في ال8 سلاسل هعمل 9 عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وبكرر طول السطر. في ال8 سلاسل بعمل 9 عمود بلفة، وفي ال3 سلاسل بعمل 4 عمود بلفة. يبقى في ال8 سلاسل بعمل 9 عمود بلفة. وصلت لاخر السطر، وهعمل في ال3 سلاسل هعمل 4 عمود بلفة. 1 2
3 4. وهاخد الارتفاع بتاعي اللي هو العمود الاخير في تالت سلسلة عندي. في تالت سلسلة هاخد عمود بلفة اللي هو اعتبره الخامس، بالشكل ده. وبكده الدور بتاعي خلص. هرتفع 3 سلاسل، 1 2 3، وبعدين سلسلتين مسافة 1 2، والف الشغل. الدور التاني اللي هو عمود سلسلتين عمود، الدور التاني ده اللي احنا هنشتغل. بسيب فراغين 1 2 واشتغل في التالت عمود بلف، سلسلتين واسيب فراغين واشتغل في التالت عمود بلف، سلسلتين واسيب فراغين واشتغل عمود بلف، بالشكل ده. ده الدور التاني اللي احنا بنكرره، وهنكرر شغلنا بالشكل ده. هنكرر الدور الاولاني خلاص احنا كررناه، ده الدور التاني. هنكرر التالت والرابع والخامس والسادس والسابع. يبقى احنا كده عندنا 7 ادوار بنكررهم في كل دور، في كل فقرة. يعني دي هنعتبرها فقرة. الفقرة التانية 1 2 3 4 5 6 7. ال7 ادوار دول بنقعد نكررهم لغاية لما توصلي للطول اللي انت عايزاه. انا عملت 7 فقرات، انا عملت 7 فقرات للطول المناسب ليا. الفقرة لوحدها حوالي 10 سنتي، 10 سنتي، يعني طول البلوزة عندي 70 سنتي. انا عملت 7 فقرات، الفقرة عندي 10 سنتي، فانا عملت 7 فقرات للطول. لو انت عايزاها اصغر من كده او حسب الابرة والخيط اللي انت بتشتغلي بيهم طبعا هيغيروا في الطول. لو انت بتشتغلي بنفس الخيط وبنفس الابرة هيبقى نفس الطول اللي معايا. اكمل وارجع لكم. ودلوقتي هنبتدي نعمل حردة الرقبة بعد ما عملنا ده 7 سطر او ده 7 مجموعة، دي 7 مجموعة عندي. وهبتدي اعمل حردة الرقبة. انا هنا عملت الاربع غرز مع الثلاث سلاسل الارتفاع، وعملت هنا 9 عمود بلفة، وهنا 9 عمود بلفة، وهنا 9 عمود بلفة. وحطيت الماركر عند رابع غرزة صدفة بالشكل ده علشان احدد فتحة الرقبة. حطيت ماركر هنا وحطيت ماركر الناحية التانية، 1 2 3 4 في رابع غرزة صدفة. دلوقتي هبتدي هرتفع سلسلتين 1 2، وهعتبر الحشو دي سلسلة معايا. ادي 1 2، وهدخل في التالتة اخد عمود بلف، وهاخد سلسلتين واسيب سلسلة التانية ادخل في التالتة اخد عمود بلف، سلسلتين واسيب 1 2 وادخل في التالتة اخد عمود بلف. تاني اكرر 1 2 واسيب سلسلة التانية وادخل في التالتة عمود بلفة، 1 2 واسيب سلسلة 2 وادخل في التالتة اخد عمود بلفة، 1 2 واسيب سلسلة التانية وادخل في التالتة عمود بلفة. تاني 1 2 واسيب سلسلة التانية ادخل في اللي بعدها عمود بلفة، وهكذا لغاية لما اوصل للماركر بتاعي. 1 2 وادخل في التالتة عمود بلفة، بيبقى بالشكل ده. اكمل وارجع لكم.
وبكده اكون خلصت السطر. وهرتفع سلسلتين، 1 2، وادخل اخد ال9 عواميد في ال8 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. واكرر 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وبعمل هنا 9، وبعمل هنا 4 عواميد، والعمود الاخير اللي هو الخامس بتاع ال4. هخلص معاكم السطر. انا هنا عملت 4 عواميد، وهاخد العمود الاخير في ثالث سلسلة، وكده نهاية السطر. هبتدي في السطر اللي بعده. 1 2 3 4 5، وابتدي اعمل اللي هو تاني دور في ال7 ادوار. احنا هنا اتعودنا ان ده اول دور، التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس، السابع. انا هشتغل تاني دور. هسيب 1 2 وادخل في التالتة سلسلتين، واسيب فراغين ادخل في التالت عمود، سلسلتين، فراغين، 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 عمود، سلسلتين، وفوق العمود اخد عمود، سلسلتين، وفوق العمود اخد عمود، سلسلتين، وفوق العمود اخد عمود بالشكل ده. ده السطر التاني في حردة الرقبة. اكمل السطر وارجع لكم. هنبتدي نعمل السطر اللي بعد كده. حردة الرقبة عندي لغاية الماركر. المكان ده هنسيبه فاضي، يعني هنشتغل كده وبعدين نرجع تاني كده. انا كده ارتفعت 5 سلاسل. هشتغل فوق العمود سلسلتين، وفوق العمود عمود، سلسلتين، وفوق العمود عمود، سلسلتين، وفوق العمود عمود، واكرر لغاية ما اوصل للماركر. بالشكل ده. لو انت عايزة توسعي او تضيقي حردة الرقبة ده يرجع لك. بالشكل ده. انا هاخد الجزء ده هعمل منه الكتف، وهتصاعد او هرتفع. هقلب الشغل بالطريقة دي، وشغل كده ناحية الكتف، وانا بسيب المكان الفاضي دوت عشان حردة الرقبة. هرتفع 5 سلاسل. 1 2 3 4
5 واشتغل في الدور اللي بعده نفس الشغل اللي قبله، سلسلتين وعمود فوق العمود، سلسلتين وعمود فوق العمود، سلسلتين وعمود فوق العمود بالشكل ده. هعمل كمان سطر زي السطر ده بالظبط وهقفل الدور على كده، وبكده اكون خلصت الدور. انا كده عملت ناحية الكتف بالشكل ده، عملت 1 2 3 4، طبعا 3 ادوار لوحديهم من ناحية الكتف، والدور الاولاني ده عند الرقبة اللي هو بطول الصدر، بطول بعرض الصدر، بعرض الصدر. هعمل نفس الشغل الناحية دي، الشغل اللي احنا عملناه الناحية دي هنعمله الناحية التانية بالظبط زي ما احنا شفنا الخطوات، وبتبقى بالشكل اللي احنا شايفينه ده كده. دي حردة الرقبة، هنعمل قطعتين زي بعض بالظبط، الأمامية والخلفية. توضيح بس صغير علشان الناس اللي بتسألني انتي لضمتي الخيط واشتغلتي ازاي. انا بجيب الخيط وبلضمه من اول السطر، يعني انا هنا اشتغلت عند الماركر، فوق الماركر بشتغل الكتف اللي هو الاولاني فوق الماركر، عند الماركر التاني ببتدي وبلضم الخيط في اول عمود عندي فوق الماركر بالشكل ده، وبشتغل الاسطر بتاعتي اللي هي 3 اسطر اللي هي عمود سلسلتين عمود. انا كده عملت الظهر وعملت الوش، انا كده خلصتهم. دلوقتي هبتدي ان انا اشبك الاكتاف ببعض، وبكده اكون خلصت البلوزة. دول الجنبين اللي هو الامامي والخلفي، وده حردة الرقبة، ودي الاكتاف. فانا هلضم الابرة واخيط خياطة عادية بابرة التنظيف، هخيط كل غرزة قصاد التانية، وهعمل نفس الشغل في الناحية التانية للاكتاف، الناحية التانية زي ما احنا شايفين كده. انا كده حاطه الوجه على الوجه، الوجهين قصاد بعض بالشكل ده، وهبتدي ان انا اخيط. انا كده حاطه الكتفين على بعض كده. عندي اول غرزة اللي هي في الزاوية، انا عندي هنا 3 سلاسل وعندي هنا سلسلتين، هاخد في الغرزة اللي في النص اللي هي الغرزة التالتة، الغرزة التالتة، وهي نفس الكلام برضو هحط 1 2 3 في الغرزة التالتة، رقم 3 في الزاوية، واربط الخيط بالشكل ده واخيط الطرفين ببعض. هي هتبقى بالشكل ده اللي احنا شايفينه، زي ما احنا شايفين كده. اخيط الطرفين غرزة قصاد غرزة، غرزة قصاد غرزة بالشكل ده، بخيط بالطريقة دي كده. باخد الابرة الناحية دي وبطلعها من الناحية دي بالشكل ده،
وافضل اشتغل لغاية اخر السطر، غرزة قصاد غرزة. بالشكل ده كده. لو عايزة تخيطي مرتين فوق بعض مفيش مشكلة، بس ما يكلكعش منك. حاولي ان انتي لو الخياطة مرة واحدة رايح بس، يعني انت لو خيطتي خياطة واحدة وطلعت ثابتة معاكي مفيش مشكلة. لكن لو الخياطة طلعت واسعة معاكي وعايزة تعملي كمان دور مفيش مشكلة، بس بحرص عشان ما يكلكعش الخيط معاكي ويبان في الكتف. بفضل اخيط لغاية اخر السطر، وبتبقى بالشكل ده، الشكل اللي احنا شايفينه ده. ده من الظهر، وده من الوش، من الناحية الخياطة من جوه. دي الشكل من بره بيبقى بالشكل ده. وانا هنا حددت بعد ما خلصت خياطة الاكتاف من فوق، انا هنا حددت فتحة الدراع او فتحة الكم او نص كم. لو انت عايزاها كده زي ما هي بالشكل ده بتبقى شبه قط، مفيش اي مشكلة، بيبقى شكلها برضو جميل. عايزاها بنص كم بتحددي. انا هنا حددت 22 سنتي، انا هقف عند 22 سنتي. انا كده سبت الجزء ده والجزء دوت. انا هنا حددت الماركر عند الوحدات التانية او الصف التاني. عملت فتحة الدراع زي ما احنا شايفين كده، عملت عند 22 سنتي. 22 سنتي عشان تبقى مرتاحة بالشكل ده. الجزء اللي تحت طبعا هخيطه خياطة عادية، اللي هو الجنبين. هخيط الطرفين ببعض، هضم القطعتين على بعض كده وهخيطهم خياطة عادية زي ما خيطت عند الاكتاف لغاية الماركر. وبكده اكون خلصت الجنب خياطة. انا كده خيطت الجنب، ادي الخياطة دي كده من بره، ده من الشكل من جوه. زي ما احنا شايفين ده مكان الخياطة. بتحاولي ان انتي تعملي الغرز قصاد بعض علشان يبقى الشكل جميل. دي الخياطة اهي. انا هنا عملت الكم، عملت ناحية واحدة بيبقى الشكل كده بالمنظر ده. عملت 4 ادوار، 4 ادوار للكم. عايزة تكتري عن كده تزودي الادوار طبعا ده يرجعلك. عايزة تكرري السبع ادوار اللي احنا عملناهم، اللي هي المجموعة اللي متكونة من 7 ادوار، اللي هي 1 2 3 4 5 6 7. عايزة تكرريهم في الكم طبعا بيرجعلك. لكن انا شايفة ان الغرز بتاعة الشبكة مديها شكل جميل جدا للكمام. هنعمل الناحية التانية مع بعض. انا هنا مش محتاجة الماركر، خلاص انا خيطت الجنبين. طبعا الخياطة دي كلها الخيوط دي كلها انت بتنضفيها في نهاية الشغل. انا هاجي هنا من عند الغرزة دي وهبتدي اعمل الكمام. بربطها للتأمين بالشكل ده، وهرتفع 5 سلاسل.
1 2 3 4 5. وهاخد عمود في المكان ده، في المكان ده كده هاخد عمود بلف، وهرتفع سلسلتين وهاخد عمود في المكان ده، سلسلتين وعمود هنا، سلسلتين وعمود في المكان ده، سلسلتين وعمود في المكان ده، سلسلتين وعمود هنا، سلسلتين وعمود في المكان ده، سلسلتين في المكان ده عمود، سلسلتين في المكان ده هعمل عمود، سلسلتين في المكان ده هعمل عمود، وهفضل كده لاخر الدور. ارتفع سلسلتين واخد عمود في عند السلاسل بالشكل ده زي ما احنا شايفين، باخد عمود سلسلتين عمود لغاية ما اوصل لاخر الدور، وهاجي في الجزء اللي تحت الباط بالشكل ده، هاخد سلسلتين وادخل في المكان ده اخد عمود، وبعدين سلسلتين واخد هنا عمود كده اهو. انا هنا خدت سلسلتين، هاخد في الفراغ ده عمود، سلسلتين وهاخد في الفراغ ده عمود بالشكل ده. وارجع تاني سلسلتين واخد هنا عمود، سلسلتين عمود، سلسلتين واقفل في تالت سلسلة عندي 1 2 3، وارتفع 5 سلاسل 1 2 3 4 5. عايزة اوريكم حاجة بس عشان الناس اللي بتسألني عن حردة الباط. انا هنا حردة الباط ده الجزء اللي هو الفاصل الخياطة، فانا خدت في الفراغ اللي قبل الخياطة خدت عمود بلفة، والفراغ اللي بعد الخياطة خدت عمود بلفة. يعني انا عندي هنا فراغ وهنا فراغ، خدت هنا عمود وهنا عمود بلفة زي ما احنا شايفين كده. هتبان اكتر في الكم التاني اهي. ده مكان الخياطة، خدت في الفراغ ده عمود بلفة، وخدت في الفراغ اللي جنبه ده يمين الخياطة وده شمال الخياطة، خدت في الفراغ ده عمود وخدت في الفراغ ده عمود وبينهم سلسلتين. دي الخياطة الجانبية اللي هي تحت الباط مباشرة. يا رب اكون قدرت ان انا اوضحها لكم. بعد كده برتفع ال5 سلاسل بتوعي وبكرر الدور اللي انا عملته قبل كده. فوق العمود بعمل عمود، وفوق السلسلتين بعمل سلسلتين، فوق العمود عمود وفوق السلسلتين بعمل سلسلتين، سلسلتين عمود، سلسلتين عمود، سلسلتين
عمود. افضل على كده لغاية اخر الدور وارجع لكم. وبكده بيبقى شكل البلوزة النهائي زي ما احنا شايفين. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك، واي تعليق انا هرد عليه. واللي اول مرة تشوفني وتشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على السبسكرايب اللي تحت الفيديو، وتدوس على الجرس علشان اي جديد يوصلك.